السلام عليكم البنات، نبداو نهارنا بالصلاة والسلام على رسول الله. اليوم جبت لكم ال croquis هذا ال roulé المعسل بطريقة سهلة وخفيفة ظريفة. هذا وجدته انا في العيد الكبير وما حطيتش الوصفة، حطيته غير reel. نبداو حبوباتي الوصفة على بركة الله. جيبوا 3 حبات بيض بحرارة الغرفة تاع المطبخ، ونجيبوا كاس سكر معمر، ونحتاجوا ثاني كاس زيت. نخلطوا البيض مع السكر، راحت لي الهضرة البنات. خلطوهم مليح حتى يتجانس السكر مع البيض، ونبداو هنا نزيدو الكاس تاع الزيت بالدفعات. le croquis حبيباتي تاعنا اللي موالفين نديروه ومتعودين عليه. شوفوا ندير مغرفه تاع la vanille كما راكم تشوفوا، ونجيبو ثاني السكر تاع la vanille ثاني هذا المعطر، وندير زوج sachets. تحبوا تستغنيو عليه تستغنيو عليه، كل واحد كيما يحب. ونديرو لهنا نبداو نشفو بالفرينه. ولهنا حبيباتي هذه la pâte بيضة، نشريو الملون الابيض باه تجينا la pâte بيضة. هاني لهنا فرغت الكاس الاول، هذا نشا حبيباتي ماهيش فرينه، كاس نشا. ونجيب كما راكم هكذا تشوفوا حبيباتي الملون الابيض، درت زوج sachets. من الاحسن البنات تشريوها بالميزان خير، هكذا هذا ما يمدش اللون بزاف، بالميزان خير. هذا واش جاب لي بني، درت 3 اكياس وخلطته مع العجينة نتاعنا، نجانسو مع بعضهم النشا وذاك، ونبداو نديرو الفرينة نتاعنا حبيباتي كما راكم تشوفوا. ونديرو زوج paquets تاع خميره تاع الكاطو. هاي كل 3 بيضات نديرو فيهم زوج paquets تاع خميره. ونبدا نلم لهنا، وبعدين نستعين بيديا كي نخلص بال batteur، هي تبدا تقلنا المكونات وانا نحي ال batteur ونستعين بيدي. نزيدو الفرينة كما راكم هكذا ونلم بيدي، ولا هكذا spatule هذه تاع الحطب ثاني تعاون البنات مليح والله البنات هكذا. وفي ال pétrin يتلم لكم ثم ثم هكذا كما راكم تشوفوا. هاني حل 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 لميتو بيديا الفرينة البنات حسب كل وحده وفرينتها، يعني كبي ولمو بالفرينه. ها ما نخليوش العجينة يابسة وما نخليوش طرية، هذه نحطوها بجيه في sachet. ونروحوا نفس المكونات حبيباتي اللي خدمنا بهم الاولين، 3 بيضات، كاس سكر، كاس زيت، كاس نشا، مغرفه، زوج مغارف حتى زوج مغارف كبار تاع كاكاو، زوج paquets سكر vanillé. نفس المكونات حبيباتي هاني نعت لكم فيهم. هناني كيما شفتوني هاني نزيد في الزيت بالدفوعات، وشنهي لهنا في زدت غير زوج ملاعق كبار تاع الكاكاو. هذه العجينة حنديروها بنيه باه يجينا roulé. كيما الطريقة الاولى رانا في الطريقة الثانية. كملوا كامل المكونات هكذا ها، ونحطوها ثاني نلموها بالفرينه ونحطوها بجيه. نديرو نشانه، نديرو الفرينة كيما ال croquis اللي معوده نديروه حبيباتي، يمشي ساهل تخدميه كيما تحبي، اللي ما يشيطها ال croquis ولا هذه الطريقة راهي هايلة البنات. ها زوج paquets خميره لهنا هاني نقسم فيهم قداه ندير به، ندير قداه بودم هاني لم فيهم. ها دير 6 وحدات لهذا ثاني نقطعهم نفسهم، تحبوا توزنوا ولا عينكم ميزانكم. ها قطعتهم ثاني على 6 باه نخدموا ال roulé تاعنا. نلوزوهم كامل ثاني ونحطوهم ونغطيوهم، نغطيوهم البنات ب sachet surtout دوك السخانه. ونجيبو كيما راكم تشوفوا لهنا ال papier cuisson هكذا ترولي لي. هاني دوك دورتو هكذا ما شيطني ما والو، يشيط معنا والله. عندكم هذاك بلاستيك ولا كل واحد وش عنده عليه يحلل هكذا. ها حلوها هكذا كيما راكم تشوفوها بالطول. ونزيد ثاني نجيب بوله، ها نعدلوها كامل بالحلاله. ها باه دوكا نحطو الطبقة الثانية تاع الشيكولا البنية، العجينة البنية نديروها بنفس الطريقة. نزيد نجيب papier cuisson هكذا ونخدموها بنفس الطريقة. هاني نحلل، خاصة المبتدئات اللي ما يصلح لهاش ال croquis، هاي طريقه سهلة. وهذا الكروكي يجي هايل. وشنو هذا الكروكي البنات؟ معسل. انا نقول لكم طريقه تاع التعسيل. هذه طريقه التعسيل انا ضدها وما عجبتنيش، جربتها راهو مداير حاله في اليوتيوب. انا جربتها وعسلته. من الاحسن البنات كي تخدموه ما تعسلوش، خليوه croquis simple تفطروا به. تحبوا باش ديروا له كيما دوك ديروا الشربات، ديروا زغبه برك هكذا البنات، مغرف صغير برك هكذا على ال boudoir الوحدة كي طيب، به ما يجيكمش هذاك مشمخ ويجي مش. انا ما عجبنيش البنات، من الاحسن نخليه كروكي طبيعي. هذا المعسل انا ما نزيدش نديرو، من الاحسن ما ديروهش. ديروا نفس الطريقة الكروكي جاب لنا هايل بنين بلا تعسيل. شنو هي ديك التعسيله البنات؟ يخليه طري، وداك حنا ولفنا الكروكي قرمش. ها نفس الطريقة انا قلت لكم. شوفوا كيف راني ندير، نحللهم كامل ونحطهم ونديرهم ها رقوهم باش يجيوكم. اللي تحب باش تجيك الدوائر بزاف رقوها البنات هكذا، حلوها ودوروها دوروها رقيقه، يجيو الطبقات تاع ال roulé بزاف. ها شوفوا سهل مرة تخدموها على وقفه البنات. 6 بيضات هاكي شتو داروا لي 6 بودوارات. ها شوفوا 6 حربش. دوك نحطوهم في البلاطو هنا. ها هي اللي يحب يعسل، تحبوا البنات عسلوا عسلوا، قلت لكم هكذا مغرفه ولا مغرف صغير، كل بودواره ديروا فيها مغرف صغير. هنا بنتي تصور في الشروق في الغروب. حطيناه لهنا بعد ما حطيته يطيب وحطيت الشربات تطيب، جبت بيضة درت لها شوية كاكاو وخلطتها مليح، ونبدا نديرو في les boudoirs تاعنا هكذا. هو جا بنين جاي يسخف البنات. انا قلت لكم التعسيل ما قدرتلوش، انا ما نعرف حلو، ما على باليش كيفاه جاني، ما نعرف كما يقولوا جا مليح الناس وذاك، انا ما عجبنيش. جربوه وقولي لي هكذا. ونديرو بالفرشيطه، شوف كيف يجيو هذوك الخطوط. ها تكون هنا ثقيلة البيضة مع الكاكاو، تجي هايل منا هكذا البنات. هكذا طيبتو، نتمنى تجربوه. انا قلت لكم تحبوا سقيو سقيوه خفيف، ما تسقيوش بزاف بالشربات، سقيو هكذا مغرفه مغرفه برك، حق ما يمدلكم اللمعان تاع من الفوق هكذا. دوك يطيب يجي فيه واحد اللمعان هكذا تاع السكر هذاك الشربات. هاني مزلت غير roulé البنات. ها وبعد ما طاب كيفاش طاب حبيباتي، وطابت الشربات تاعنا. ها درت لها هذيك الشربات، راني نعسل البنات هكذا، ما تزيدوش هكذا خفيف برك، ديروا له خفيف وخليوه، وبعد قطعوه هو يبرد نتوما قطعوه، ما تكثروش تشرب بزاف. انا حبيت ننصحكم، انا ما نجيب لكمش وصفه ونقول لكم ها هي الوصفة وتروحوا ديروا وتفزدوا، انا ماذا بيا ما ديروهاش كيما درتو. انا ما عجبنيش بالتشراب هذا بزاف، هو بنين هايل بصح التشراب ما عجبنيش. انتظروني في فيديو اخر كما عودتكم، ودمتم في رعاية الله وحفظه.